بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. هنا رانا في دوار المسيسية، مفرغة المسيسية، أكرمكم الله، بلدية عمي موسى، دائرة عمي موسى. donc شوفوا هذه الرمي العشوائي للنفايات. donc راه كاينه المفرغة لهيها، علاش ما تفرغوش لهيه؟ ولا مثال تجيبوا لنا case ولا بيلدوزر ولا باش يقلع هذه النفايات من الطريق، والله كارثة. علما أن هذا الطريق هو راه طريق سياحي 100% تقريبا، parce que علاه منا راه كاين حمام حماوي، اللي هو حمام انتيلا، راهم يجونا ناس براويه من الشرق، من الغرب، من الوسط. donc الرسالة هذه نوجهها الى رئيس دائرة عمي موسى والسيد رئيس بلديه عمي موسى، وخاصة رئيس لجنة النظافة لبلديه عمي موسى. راهي كارثة هنا، راهي كارثة باتم المعنى. احنا ماناش طالبين باش تجيبوا لنا مستثمر ولا نديروا لها رسكاله ولا كذا، رانا طالبين منكم تجيبوا لنا case باش ينحي هذا القمامات، ينحيها من الطريق. والسلام.